بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دونك اليوم إن شاء الله غنقومو بحل أحد التمارين الخاص بالكهرباء من أحد الموحدات الجهوية السابقة، وكنعتقد الموحد ديال 2018 جهة فاس مكناس. دونك غنحل بزاف ديال التمارين في درس الكهرباء، عاد ندوز الدروس الأخرى إن شاء الله. دونك غنكتب هنا بعض العلاقات اللي غنخدمو بها، حيت غنبقى ديما نرجع ليها فنكتبها هنايا. القاعدة الأولى أن U كتساوي R في I. هادشي راه كامل دابا رجع ليه. P كتساوي U في I. E كتساوي N في C. و E كتساوي P في T. أنا غنشرح كاع هاد الرموز هادو إن شاء الله، ما حدنا كنحلو التمرين وما حدي كنشرح بشوية بشوية الدرس. إذا التمرين كيقول يتوفر منزل على عدة أجهزة، من ضمنها مدفأة كهربائية تحمل الإشارة 1000 واط 220 فولت، مصابيح يحمل كل منها الإشارة. إذا الملاحظة الأولى أنه ما عاطينيش عدد المصابيح. إذا المصابيح كل واحد منها يحمل الإشارة 60 واط 220 فولت. مكواة تحمل الإشارة 1500 واط 220 فولت. السؤال الأول: ما هو المدلول الفيزيائي للإشارتين 220 فولت و 1000 واط؟ شنو هما هادو؟ هاد 220 فولت اش كيمثل وهاد 1000 واط اش كيمثل؟ إذا الجواب 1000 واط هو القدرة الإسمية للمدفأة، و 220 فولت هو التوتر الإسمي للمدفأة. ما معنى القدرة الإسمية والتوتر الإسمي؟ الإسمية يعني القدرة والتوتر اللي غتخدم بهم المدفأة بصفة عادية. إذا خدمات المدفأة بصفة عادية فراه غتخدم ب 1000 واط و 220 فولت. هذا هو معنى القدرة الإسمية والتوتر الإسمي، أي القدرة والتوتر اللذين تشتغل بهما المدفأة في الظروف العادية. هذا هو معنى التوتر الاسمي والقدرة الاسمية. خصك تحفظ هذه، ما تعطاش، خصك تجاوب بنفس الطريقة هذه. السؤال الثاني: احسب شدة التيار الذي يمر في المدفأة عند تشغيلها بصفة عادية. بتشغيلها بصفة عادية يعني راه كنعتمد على القدرة الاسمية وعلى التوتر الاسمي. هادشي اللي قلنا هنا، الظروف العادية هما قال لك هنا بصفة عادية. إذا هو شدة التيار، فخصني نجي نقلب هنا في العلاقات اللي عندي. فين كاين كاين هنا يو كتساوي ار في وكاين بي كتساوي يو في هاد هو التوتر، وهاد ار سميتها المقاومة، احنا جايين لها السؤال الثالث. إذا واش ار عندي؟ لا. واش اي عندي؟ لا. إذا في هذه العلاقة هذه شحال كاين من مجهول؟ ار ما معروفش والاي ما معروف. إذا ما يمكنش لي نستخدم هاد العلاقة هذه، لأن خص يكون عندي مجهول واحد اللي كنقلب عليه اللي هو اي. إذا بقات لي غير هذه. هاد او اش كيمثل؟ التوتر. هاد بي اش كيمثل؟ القدرة. إذا اي هو التوتر و بي هي القدرة. إذا المجهول الوحيد في هذه العلاقة هو اي. إذا هي العلاقة باش غنخدم. غنقول لدينا بي كيساوي او في اي، وانا على كنقلب اي. اذا اي يساوي بي مقسوم على او، ونقوم بالتعويض. شحال هو بي؟ هو 1000 واط. وشحال هو اي؟ 220 فولت. اذا اي يساوي 1000 مقسومة على 220 اللي كتساوي، راني ديجا حسبتها، 4.54 أمبير. هذه هي الوحدة ديال شدة التيار. إذا الوحدة ديال التوتر هي الفولت، الوحدة ديال القدرة هي الوات، الوحدة ديال شدة التيار هي الأمبير. إذا حنا استخدمنا هذه العلاقة باش نجاوب على السؤال الثاني. السؤال الثالث: احسب مقاومة المدفأة. المقاومة قلنا هي ار. فين كاينة؟ كاينة في العلاقة الأولى. إذا هي باش غنخدم يو كتساوي ار في اي، ولدينا يو كتساوي ار في اي على ما كنقلب على ار.
إذا ار يساوي او غيمشي عند الاي وكاين الضرب غيولي قسمة. إذا او مقسومة على اي يساوي او هي 220 فولت و اي شدة التيار يلا حسبناها 4.54 أمبير. إلا قسمتي 220 فولت على 4.54 أمبير غتعطيك 48.45 و الآر الوحدة ديالها هي الأوم. إذا 48.45 أوم. السؤال الموالي: علما أن القدرة القصوى المحددة لهذا المنزل هي بي ماكس، يعني القدرة اللي ما خصوش يتجاوزها، خصك ما تجاوزش إلا خدمتي جميع الآلات الكهربائية ما خصكش تجاوز 3550 واط ولا غطيح المكانة. ما هو الحد الأقصى للمصابيح الذي يمكن تشغيلها في آن واحد مع المدفأة والميكوات؟ يعني راه مخدمين المدفأة ومخدمين الميكوات ومخدمين واحد العدد من المصابيح. شحال هو العدد الأقصى ديال المصابيح اللي خصني نخدم بدون ما نتجاوز القدرة الكهربائية القصوى ديال المنزل؟ إذا هنا كاينه واحد القاعدة أن مجموع القدر ما خصهاش تجاوز بي ماكس، خصها تساوي بي ماكس. إذا غندير القدرة الأولى هذه القدرة ديال المدفأة زائد القدرة ديال الميكوات زائد القدرة ديال المصابيح الكهربائية خصها تساوي بي ماكس. هذا عندي وهذا عندي وهذا عندي، اللي كنقلب دابا عليه هو بي 3. إذا غندير بي 3 اللي هي ديال المصابيح تساوي بي ماكس، وهادو غيمشيو للطرف الآخر فغيوليو ناقص. إذا ناقص بي 1 ناقص بي 2. ونقوم الآن بالتعويض. بي ماكس هي 3550 واط. إذا 3550 واط ناقص بي 1 ديال المدفأة هي 1000 واط ناقص بي 2 ديال الميكوات هي 1500 واط. إذا بي ماكس غتساوي إلا نقص 3550 ناقص 1000 ناقص 1500 غتعطيني 1050 واط. إذا هذه القدرة اللي ما خصش يتجاوزوها المصابيح كاملين. شحال القدرة ديال كل مصباح؟ 60. إذا بي 3 هي عدد المصابيح مضروب في هاد القدرة ديال كل مصباح. إذا ان اللي هو عدد المصابيح غنسمي ان عدد المصابيح في بي ديال المصباح واحد كتساوي 1050. واضحة هادي نعاودها. بي 3 هي القدرة ديال المصابيح كاملين، وانا عندي القدرة ديال كل مصباح نسميها دي بي 4 مثلا، القدرة ديال كل مصباح. إذا القدرة ديال كل مصباح غنضربها في عدد المصابيح غتعطيني القدرة ديال المصابيح كاملين اللي هي 1050 واط. و بي 4 عندي هي 60. إذا غنعوضها. إذا ان في 60 تساوي 1050، وبالتالي ان تساوي 1050 مقسومة على 60. وإلا قسمتي هذه غتعطيك 17 ونص. إذا يمكن لك تخدم 17 ونص مصباح، ما يمكنش لك تخدم 17 ونص مصباح. بما أن العدد اللي خرج هي 17 ونص فالعدد الأقصى ديال المصابيح اللي نقدر نخدم هو 17، لأن إلا خدمت 18 راني غنتجاوز هاد القيمة هادي، فبالتالي هاد القدرة هادي غتجاوز، فبالتالي غنتجاوز القدرة الماكسيموم القدرة القصوى. إذا يجب أنك تخدم غير 17 مصباح. إذا عدد المصابيح الممكن تشغيله هو 17. هكذا نكون جاوبنا على السؤال الرابع. ونمضوا للسؤال الخامس. نمسح هنايا. إذا السؤال الخامس اش كيقول؟ نشغل المدفأة ومصباحا واحدا خلال مدة زمنية قدرها تي كتساوي 30 مينوت. إذا قبل ما نكمل تي 30 مينوت، ها هي التي فين كاينة. إذا هاد التي هذا هو 30 دقيقة. إذا راك انا فاصل غنخدم بهاد القاعدة هادي. خصك دابا تحفظ هاد القواعد هادو تحطهم قدامك، غير تدخل الفرد كون حافظهم وحطهم قدامك، ماشي تكون ناقلهم وتحطهم قدامك، كون حافظهم وكتبهم مباشرة في الورقة ديال الوثائق باش تبقى تخدم بهم. فين ما تبغي تخدم بشي قاعدة غتجي تطلع عليها وتخدم بها، تحرز لها. إذا السؤال الخامس
ألف أحسب الطاقة الكهربائية أو المستهلكة بالوات ساعة ثم بالجول خلال هذه المدة الزمنية. نساوي لكم دابا بالجول، نخدمو غير بالوات ساعة، غنخدم بهذه القاعدة هذه. لدينا أو هي الطاقة الكهربائية. دابا ندوزو على كاع هاد المقادير هادو نعرفو كل واحد شنو هو. U هو التوتر، R هي المقاومة، E هو شدة التيار، P هي القدرة الكهربائية، و E هي الطاقة الكهربائية، و T هو المدة الزمنية اللي كنخدمو فيها شي جهاز كهربائي، و N هي عدد دورات القرص، حنا جايين لها في السؤال اللي جاي، و C كتسمى ثابتة العداد. N عدد دورات القرص ديال العداد، و C ثابتة العداد. إذا حنا دزنا على كاع هاد القيم هادو خصكم تكونوا ضابطينهم دابا. نجي دابا او كتساوي بي في تي، بقينا بي غنخدم. شكون اللي كيشغلنا؟ شغلنا المدفأة ومصباح واحد، إذا خصني نلقى القدرة ديالهم بجوج. إذا بي تساوي بي ديال المدفأة نسميوها بي واحد زائد بي ديال المصباح واحد نسميوها بي جوج. بي ديال المدفأة 1000 و بي ديال المصباح واحد 60. إذا كاع تعطيني 1060 واط. إيوا 1060 واط فاش غنضربها؟ غنضربها في تي. إذا أو تساوي بي اللي هي 1060 في تي اللي هو 30 دقيقة. ولكن تي فاش تبغي تعوضها في هاد المعادلة هادي خص تي يكون بالساعة. إذا 30 دقيقة هي 0.5 ساعة، يساوي 1060 في 0.5 هي 530 واط ساعة، 530 واط ساعة. هكذا نكونو سالينا السؤال ألف، أو مازال مساليناش، خصنا نحولو للجول. ألوغ هنا عندنا قاعدة 1 واط ساعة كيساوي 3600 جول، هي هذه القاعدة باش غنخدم. إذا إلا عندي بالواط ساعة بغيت نحول للجول فغنضرب في 3600. إذا 530 في 3600، وهذه ما حسبتهاش خصني نحسبها دابا. دونك 0.003 الأصفار ونضربو 36 في 53. دونك 36 في 53 8 واحد صفر بواحد 10 7 واحد صفر 3 15 18. إذا 8 0 9 1. إذا 1908 وحدة. هادوك 3 ديال الأصفار. نمسح لي هادشي دابا، هادشي باش بالجول. ونبدو السؤال الأخير. سؤال احسب ان عدد دورات القوس العداد علما ان ثابتته هي السي. اذا باينه، اعطيك ان وعطيك سي، اذا غتخدم بهذه القاعده هذه. اذا باء او تساوي ان في سي، وعلى ما كاع قلب احسب ان، حنا كنقلب على ان. اذا ان يساوي او مقسوم على سي، سي مشات للطرف الاخر. اذا يساوي او حنا هنا حسبناه، ها هو 530 واط ساعه. إذا 530 واط ساعة مقسومة على السي ثابتة العداد اللي هي 5 واط ساعة باغ تور. غنختزل بواط ساعة مع واط ساعة غيبقى ليا تور. إذا هنا عدد الدورات اللي هو التور، ونقسم 530 على 5. 5 مقسوم على واحد 30 مقسوم على 5 تعطينا 6. إذا هي 106. إذا قسمتي هذه 106. إذا عدد دورات العداد قوس العداد هي 106 دورة باش يخدم ليا مدفأة ومصباح واحد. إذا كنتمنى المسائل تكون واضحة، وكما قلت لكم هادو خصهم يتحفظوا، وغنزيدوا إن شاء الله عدة تمارين. غتلاحظوا بأن المسائل غتبقى تتكرر بنفس الطريقة في أغلب الأحيان. نشوفكم إن شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم ورحمة الله.